جولينا يا جدتي قصة كمان يا جدتي. ايوه يا جدتي، قصصك حلوة جوا جدتي. قولي لنا قصة، ادينا قاعدين بين السهرة وياكي. يعني الضابط مش هيجي هنا ويقبض علي؟ لا يا جدتي، الضابط معرفش المكان ده. طب المعلم جعيد يعرف المكان ده؟ ايوه يا جدتي، المعلم جعيد يعرف المكان ده، ما هو ارضه جنبيني. ماشي، عشان يبقى يجيب لي جلاطي معاه. اقول لك انا يا جدتي، انا هجيب لك الجيلاطي، بس احكي لنا حدوته جميلة من حواديتك الحلوة وقصة تكون ممتعة. ايوه يا جدتي، انا انبسطت قوي بالقصة اللي فاتت. احكي لنا القصة دي كمان يا جدتي، والوقت لسه قدامنا طويل. قصتك حلوة جدا يا جدتي زنوبة. ماشي يا عيال، بدالهم انتوا حلوين كده وبتقولوا ان قصص حلوه، احكي لكم قصه جميله جوي جوي. ماشي يا جدتي. في يوم من الايام كان في قريه صغيره على ساحل البحر. كان فيها صياد كبير اسمه معلم حسن، وكان عنده ابن صغير اسمه حسين. اسمهم حلو، حسن وحسين. وحسن كان صياد محترف جدا، وكان بيملك قارب صيد قديم، ولكن كان عزيز على قلبه لان كان القارب ده كان وارثه من والده الله يرحمه. الله يرحمه جدتي. وبعدين يا عيال، القارب ده كان مصدر رزقهم، وكان على طول بيطلعوا بيه علشان يصطادوا السمك، وبعدين يجوا يبيعوه في السوق. وحسن علم ابنه الصيد، وبقى حسين شاب جميل وكان بيعرف يصطاد وتعلم الصيد من ابوه. والواد لما كبر كان بيساعد ابوه في صيد السمك، وكان فرحان بصيد السمك لانها مهنة اجداده. وفي يوم من الايام قرر حسن وحسين انهم يخرجوا لعرض البحر زي كل يوم، بس اليوم ده كان فيه حاجة غريبة جوي. حاجة ايه يا جدتي الغريبة؟ قولي. حاجة ايه؟ كان في حوت ولا ايه يا جدتي؟ لا اكيد كان في سمك قرش. في ايه يا جدتي في البحر يا جدتي؟ جولي مال اليوم ده كان غريب ليه يا جدتي؟ هقول لكم يا ولاد، علشان حسن وحسين صعبانين عليا جوي. ليه يا جدتي؟ هو حصل معاهم ايه؟ في اليوم ده يا ولاد، وزي ما قلت لكم كانت اليوم ده غريب جوي، والسماء كانت مغيمة بالغيوم، وكانت الرياح عفية وكانت كبيرة جوي. لكن قرروا انه يدخلوا عرض البحر ويصطادوا السمك، علشان السمك كان موجود في كتير وكان كتير جوي اليوم ده. بس ده خطر جدا يا جدتي عليهم. ايوه يا جدتي، وانت خصوصا ان بتقولي ان القارب قديم، ربنا يسترها عليهم. وبعدين يا جدتي؟ وقرروا انه يخشوا جوا في عمق البحر عشان يلاقوا السمك الكتير ويصطادوه، عشان ده مصدر رزقهم يا ولاد. لقمة العيش صعبة كتير، الله يسترها عليهم. ولكن بعد مرور الوقت اشتدت الرياح كتيرة، وبدأت الأمواج تعلى لفوق فوق فوق، وبقت بشكل مخيف جوي. وحاول حسن وابنه الصمود عشان يطلعوا من الدوامة دي، لكن للأسف انقلب القارب بيهم ووقع حسن وحسين في البحر. وحاول حسن انه هو ينقذ ابنه ويلاقيه، وقعد يدور عليه، لكن الدنيا كانت ضلمة والمية كانت باردة وكانت الامواج عالجة جوي جوي. وبعدين يا جدتي هو ما لقاهوش، ربنا يسترها ويلاقيه. ده قصة حزينة جوي يا جدتي. عملوا ايه يا جدتي في وسط المية دي؟ ربنا يسترها عليهم وينجيهم يا جدتي. كانت الأمواج يا عيال كانت كبيرة جوي، وحسن ما قدرش ينقذ ابنه حسين. ومرت ساعات كتيرة وحسن بيدور في وسط المية وبيصرخ وبينادي على ابنه حسين، وما فيش حس طالع في وسط المي. وحسن خلاص استسلم من التعب ومش عارف يعمل ايه، وخلاص أدرك ان ابنه حسين مش هيعرف يلاقيه تاني في وسط الظلام والمية الباردة دي والأمواج العالية. يعني ايه يا جدتي؟ هو كده خلاص حسين غرق في وسط البحر؟ معقول الكلام ده؟ يا حرام. وبعدين حصل عمل ايه؟ دي قصة حزينة جوي وجميلة، انا زعلانة على حسين جوي. وبعد تعب كتير عاد حسن للقرية اللي كان عايش فيها، وكان محطم وقلبه بيتمزق على ابنه حسين اللي كان خلاص بيساعده في صيد السمك، خلاص ما بقاش يساعده تاني. والقارب اللي كان رمز للتراث والرزق أصبح مجرد ذكرى مؤلمة، وابنه خلاص ما كانش معاه والسعادة راحت.
وكل يوم كان حسن يجي يقف على البحر ويشوف البحر من بعيد، وكان حزين دايما، وكل يوم كان بيتمنى ان هو يلاقي ابنه، لكن خلاص البحر خلاص ما بيعدش حاجة خدها. وعاش حسن بقية حياته وحيد، وكان أهل القرية كلهم كانوا بيحكوا قصته لأنه هو كان عايش وحيد، وكان بيحب ابنه اللي ضاع منه في وسط البحر. الله يرحمه ويصبره، قصة جميلة جوي.